الوطني. يا اخي، يوم اللاعب يجي يقول لي: يا اخي، انا لعبت 100 مباراه، يا اخي ما لعبت على ارضي مباراة رسميه، ايش تتوقع منه؟ اكيد بيفرحون، بيستانسون، بيصيحون، مشاعر جياشه عندهم. فاللي انا اشوفه اليوم شيء حلو، ان هذه الارض اصلا لازم احنا نوقف معاهم، لازم، هذا واجب. اذا تبون قوميه، تبون عروبه، تبون واجب، تبون الحق، وقفوا معاهم، لا تبعدون عنهم. انتم تبونهم اليوم في احضانكم، احتووهم. وش اللي قاعد يطلبونه؟ يعني انا صار لي 3 سنين، 4 سنين، 5 سنين اسمعهم: نبي البطوله، نبي البطوله. شنو البطولة؟ بطوله كره قدم، بطوله كره قدم، وجمعت لكم هذه الامة كلها من قبل لا تبتدي البطوله، من قبل لا يسوون حتى هذه الملاعب الجميلة اللي قاعد نشوفها، والناس يقولون لكم: تعالوا يا اخي، تعالوا، نرجوكم تعالوا، نتوسل اليكم تعالوا. بعضهم فقد الامل فينا، وبعضهم قال: لا، احنا عندنا اصرار نجيب الخليجيين عندنا. نسمع الاخ محافظ البصرة اسعد العيداني يقول: احنا طالبنا وزارة الداخلية ورئاسه الوزراء ان يفتحون الحدود مع اشقائنا. افتحوا الحدود، الشعوب جو، خليجيين جو بكل بساطه. هذا احنا موجودين في العراق ومستانسين وفرحانين، وشعب اللهم لك الحمد ياكلنا ويشربنا ويهدينا ويبتسم لنا ويفتح لنا البيبان. والله يا جماعة الخير، احنا ارجع واقول هذه رسالتنا احنا، هذه ما فيها مبالغه، ما في اي مبالغه في كلامنا. الناس هذول يبوننا حوالينا، حواليهم. يا جماعة الخير، الارض هذه لو احنا تمينا معاهم فترة بيشتغلون في البنية التحتيه، بيشتغلون في الفنادق، في الجسور، في الانفاق، بيشتغلون في البلد، لانهم بيشوفون بلادهم قاعد تنهض، بيشوفون الناس قاعد يجونهم، بيصير في سياحه، في تجاره، في علم، في ثقافه. ترى هذول كانوا اصلا في الاساس هم هاي حياتهم. البصرة في السبعينات كانت تنذكر في المسلسلات وفي التاريخ، بلد سياحه، بلد اقتصاد، بلد تجاره. اشياء وايد ترى احنا نمتلكها في حياتنا هي اساسها من عندهم. مهندسين، مثقفين، علماء، مهد العلماء يسمون هذه الارض مهد العلماء. ليش احنا نبعد عنهم؟ نختلف، طبيعة الحياة في اختلاف بيني وبينك، الاخ يختلف مع اخوه، لكن ما ابعد قد ما اقدر، ما ابعد قد ما اقدر، اجره صوبي لا يجرونا صوبهم. هذا احنا مجتمعين في البطولة الخليج العربي، وهذا احنا فرحانين وهم فرحانين فينا، مبسوطين، والله مبسوطين. انا اقعد معاهم للصبح، انا ما ارقد يوميا الا على اصواتهم في الكورنيش، طيط طيط طيط، واغاني واهازيج وفرح وما ادري وشو، واقوم من نومي على صوتهم. اقسم بالله العظيم ما حسيت بلحظة ازعاج. هو ازعاج حق اللي بيرقد، بس انا مش منزعج. تدرون ليش؟ اشوفهم فرحانين مكيفين، مرة أغنية قطرية ومرة أغنية سعودية ومرة إماراتية ومرة بحرينية ومرة كويتية، مرة عمانية، كل الخليج، كل الخليج، ما عندهم فرق. اليوم مباراة قطر والبحرين، من الجمهور اللي حاضر؟ كم عدد القطريين اللي حضروا أو البحرينيين؟ كم عدد مدرجات هذا الاستاد المينا؟ 40,000، 45,000، 30,000، 99% أو 95% عراقيين متوزعين، اللي يشجع قطر واللي يشجع البحرين واللي راح يشجع السعودية واللي راح يشجع الامارات واللي يشجع قاعد يشجعون. ولا وش طلبهم؟ افتحوا لنا بس المدرجات. ما لكم خاص، احنا بنروح نشجع الناس. ما قالوا منتخبنا العراقي وبس، قالوا لا، شجع الكل. فاتحين ابوابهم، فاتحين بيوتهم. ما ادري شو اوصف لكم الوضع. واحد اليوم جاب لي هالهديه، بالنسبة لي انا او لغيره ممكن تكون هديه عاديه، لكن هي هديه ثمينة من عنده، مصباح، مصباح وخاتم وهديه تذكاريه، وكل هديه من ميسان لها رمز ولها معنوية ولها كفاح. المراة العراقية مكافحه، الرجل العراقي مكافح. جماعه، هاي ما فيها لعبه، هذه دولة فيها حضارات، مش حضارة واحده، 7000 سنة عمرها. لا نبعد عن العراق، لا نبعد عن العراق ابدا، لا نبعد عن العراق، بل احنا لازم نروح للعراق، احنا اللي نوقف معاهم، احنا اللي نساعدهم، وهذا اللي واجب اصلا، هذا الصح. سامحوني، انا اوقات يمكن يعني. اعبر عن شيء لاني انا مفتقده في هالناس. فاليوم انا لما اشوفهم فرحانين فينا ومستانسين، يا اخي طبيعي اني بقول تعالوا، وطبيعي بقول لكم لازم نتمسك فيهم، لان هم متمسكين فينا. ترى هم متمسكين فينا على مدار التاريخ، ترى هم ما تخلوا عنا. في فترة فتور، خلافات، صح، لكن هم جزء منك، هم جزء منك واحنا جزء منهم، احنا كالجسد الواحد. موطني موطني الجمال والجمال والسنا والبهاء في علا، في علا، والحياة والنجاة والثناء والبهاء في علا، في علا. هل أراك، هل أراك سالما منعما وغانما مكرما، سالما منعما وغانما مكرما. هل أراك في علا تبلغ السمة، تبلغ السمة، موطني.